إذا بالنسبة لشعوري أول مرة ذهبت فيها للصين، الشعور الأول الذي انتابني هو شعور فعلا مقسوم إلى قسمين مهمين بالنسبة لي. الشعور الأول هو شعور انبهار بهذا البلد الذي كنت أتصور أني سأجد بلدا مثل ما وصفه الغرب، لكن انبهرت بالصورة التي وجدتها بلد مغاير تماما لما وصفه الغرب لي. فوجدت بلدا جميلا متحضرا متطورا، يعني فيه كل مقومات العيش الكريم. مسألة البيئة هنا مسألة في غاية الأهمية بالنسبة لي. أولا كنت في بكين سنة 2012. سنة 2012 بصراحة لاحظت أنه هنالك نسبة مرتفعة قليلا من التلوث في الهواء، فقط في الهواء. يعني عندما رجعت بعد 4 سنوات، يعني 2016، وبعد 10 سنوات أو أكثر من 10 سنوات 2023، فعلا فهمت أن الدولة قامت بالوفاء. يعني أنا أتابع يعني مجريات الأخبار في الصين، فهمت وتيقنت أن الدولة قامت بالوفاء بأهم وعد وعدت به الدولة الصينية تجاه شعبها، وهو التخفيض إلى أقصى حد في التلوث، خاصة التلوث الموجود في الهواء. فارطة أعتقد أن العمل التي قامت به الدولة عمل جبار. يعني بعد 10 سنوات يكون هذا التطور، يعني فعلا السلطات مشكورة على هذا. لم أجد أي مشكل في النقل، لا أخذ تاكسي، لا أخذ إلا الترامواي وأخذ يعني النقل العمومي. لم أجد أي إشكال، كل الوسائل متوفرة ومع جودة الخدمات. وأيضا الذي أعجبني في كل هذا هو كيفية توظيف التطور التكنولوجي في مجال النقل. يعني كل شيء متوفر، هنالك الواي فاي، هنالك يعني جميع الخدمات متوفرة.